لو الحكايه فيها ان فيتو عارف ده ايه متهون هنا خوش خوش عباده مرات عبد العزيز النجار. مرات دي ليها علاقه بشهناز النجار؟ بنتها. طب وايه اللي خلاها العارفه بالله؟ جوزها بقى اللي عاوز لك الفلوس تعمل كل حاجه. كتبها العارفه بالله. تمام يا حجيك. والناس هنا بتيجي تسالك العارفه بالله ولا لا؟ احنا مش تبعنا دول بتاني ما لناش دعوه. في ناس بتحسبها جامع بتحسبها دي سنه ولد عش عرافه. دي سنه ولد عش عرافه. لكن انت اللي فيها ان دي ام شهناز مش تبعنا. مش تبعنا دول بتاني هي بره. تمام.